عسلامة شيخ عصام. سمير عام لاباس خويا. استاذنا كبير، مرحبا بك. وينك ولا لاباس؟ Très bien. شفتك ال dossier نتاع قيس مالك. وقت الرياضة نتاع قتالك هي الكراف ماغا. C'est vrai, c'est un sport purement israélien. استعملوه الاسرائيليين كي بداو يحتلوا الاراضي العربية. وقعد sport purement israélien، وعملوا قرابة 20 مدرسه في العالم باش ينشروا الثقافة العربية ويخلوا العرب تحت الخوف، وكل واحد مارس الرياضة دي يخلي presque 50% من المداخيل نتاعو اسرائيل. حرب نفسية على العالم العربي خاصة بكل شيء. وتعاملوا معها في قيس مالك depuis plusieurs années، وتو les 6 mois ال contrat نتاعو فيه. كلمت صاحبنا البارح، قلت له عاش حط رجله في البرا نتاعنا، قص معاه كل شيء. معلومات c'est un sport purement israélien وال purement israélien، وقيس مالك. صارت infraction كبيرة. نعرف اللي اللي موجود حتى التصاور بتاع المجموعة في وسط، معناها بشعارهم في وسط الوحدات بتاعنا، في وسط المدارس بتاعنا. اختراق كبير، اختراق كبير. هذيك وغيرها عصام، مش هذيك برك، برشا حوايج اخرى. نسكروا النوافذ بالشباك بالشباك، كل ما نسكروا نبدا من النوافذ ما يجروا. هذه حاجة منهم. المهم في علاقة بالمؤسسه، ماذا بين المؤسسة بين متماسكة. Bien sûr، bien sûr، هذه غير نتاعهم. يعطيك الصحة. لا، وكما حتى السياق انا انت ما كتبتش فساد من هذيك. اي، في نفس الواحد. نفس الوجه، نفس الوجه ما عند شوقي طبيب بالسي دي، كل شيء كان معناها travaille bien fait aussi، معناها كل شيء نفس الوجه، معناها c'est bien، ça va. والله الحمد لله.